السلام عليكم، اهلا بيكم حبايبي في فيديو جديد. النهارده مع بعض هنتعلم فكره جديده لمفرش جديد، مفرش سرير، مفرش سفره. عايزه تعمليه شال هيبقى حلو جدا وطري وخفيف. سكارف هيبقى برضو جميل. يعني استعمالاته واستخداماته كتيره جدا زي ما تحبي. الخيط اللي انا استخدمته خيط طري، خيط قطن مصري كان عندي، والإبرة اللي استخدمته فيها 1 ملي اهي باينة، هتشوفوها معايا كده واضحة. هنا 1 ملي والناحية التانية 2 ملي، فاستخدمت الناحية اللي فيها 1 ملي. الخيط كان عندي يعني موجود فاستخدمته، كان خيط رفيع. وان شاء الله الفيديو النهاردة نتعلم فيه بسهولة وبساطة، وشايفين الأركان بخط مستقيم، والغرزة سهلة جدا وبسيطة. يلا بينا مع بعض نتابع فيديو النهاردة ونتعلم فكرة جديدة النهاردة. هنبدأ مع بعض بناحية طبعا اللي هي 1 ملي. بنعمل عقد البداية بالشكل ده، ونبدأ نطلع غرزة 2 سلسلة 3 4 5. نلف الخيط مرتين عشان نعمل عمود بلفتين. ندخل في أول غرزة من السلاسل ونعمل نشتغل العمود بلفتين بالشكل ده. تمام، نطلع 1 2 3 4 5. ناخد الخيط على لفتين وندخل في أول سلسلة من ال5 بتوعنا، نشتغل عمود بلفتين. تاني مرة وتالت مرة بنقفل، نطلع 1 2 3 4 5. ناخد الخيط على لفتين على الإبرة، ندخل في أول سلسلة ونشتغل العمود بلفتين بالشكل ده على 3 مرات، وهكذا احنا بنكمل مع بعض. عدد الوحدات اللي بنعملها بتبقى 13 وحدة على الفردي. يعني انت بتشتغلي على الفردي ارقام زي ما انت عايزة، طول الوحدات اللي انت عايزاها، سواء بلوزة او مفرش او مفرش سفرة زي ما انت عايزة. تمام، تعملي مثلا 13 او 11 زي ما انت عايزة، العدد متروك ليكي. وبعدين بتشتغلي على كل غرزة زي ما هنتعزم على مع بعض ونعديناهم مع بعض. والارقام الفردية زي ما احنا قلنا، نيجي في البداية بنشتغل مع بعض وبنبدأ نعمل الدور التاني 1 2 3 4 5 6 7 8. وبنيجي في أول فراغ وبنعمل غرزة حشو، وبنطلع بعد كده بسلسلة، ونيجي نلف الخيط على الإبرة مرتين وندخل في تاني فراغ وبنعمل عمود بلفتين اهي. تمام، عملنا العمود بلفتين وبعدين بنكمل مع بعض وبنعمل سلسلة، وبناخد الإبرة بنلف الخيط عليها وندخل في نفس المكان وبنعمل عمود تاني، سلسلة، بنلف الخيط ونعمل عمود تالت، بنلف الخيط ونعمل عمود رابع، نلف الخيط ونعمل عمود خامس، بنلف الخيط سلسلة ونلف الخيط ونعمل عمود سادس، وسلسلة ونلف الخيط نعمل العمود السابع. سوري اتفك من الخيط. نعمل 1 2 3 كده وبنقفل بسلسلة، واشتغلنا ال7 عواميد بلفتين زي ما احنا شايفين بالشكل ده. نبدأ نعمل في الفراغ اللي وراه غرزة حشو، سلسلة تاني، الخيط على الإبرة مرتين، وبندخل في الفراغ اللي وراها نعمل عمود
بلفتين السلسلة، الخيط مرتين على الإبرة، وبنعمل عمود تاني. سوري الخيط اتفك. عمود تاني على 3 مرات بالشكل ده، سلسلة، عمود تالت على مرتين 3 مرات، سلسلة، عمود رابع، سلسلة، عمود خامس، سلسلة، عمود سادس، سلسلة، عمود سابع في نفس المكان. 7 عواميد بلفتين في نفس المكان، بعدين سلسلة، وبنيجي في الفراغ اللي وراه وبنعمل غرزة حشو وسلسلة، وبنعيد تاني كل الخطوات بتاعتنا لآخر السطر بنفس الطريقة بالشكل ده اهي، باينة وواضحة معلم اهي الغرزة بتاعتي، شكلها جميل و متساوي وباين جدا كده. نكمل، وكملنا وبدأنا في آخر السطر. طبعا احنا عملنا الغرزة اللي هي بعد المجموعة، وجينا في الفراغ هنا هنعمل غرزة حشو بتاعتنا في الفراغ الأخراني. هو المفروض يبقى في فراغ بعد العدد المراوح، بيبقى أول في فراغ وتاني في آخر حاجة في فراغ. بنعمل غرزة حشو، بنطلع 4 سلاسل، بناخد الخيط على مرتين، وفي الغرزة التحتانية دي دخلت في الغرزة التحتانية، لا كده غلط، دخلت في الغرزة التحتانية بالشكل ده، وعملت عمود بلفتين عشان يبقى الشغل بتاعي بخط مستقيم على جنب. هوريكم دلوقتي، هيمسك الفتلة من تحت بس عشان اوريكم اهي، ده خط مستقيم بالشكل ده، هيطلع ايه الاضراب بتاعتي بالشكل ده بخط مستقيم اول واخر، وبتبقى الفراغ الاخراني فراغ بيتعمل فيه غرزة حشو، والبداية يعني اول في الاول وفي الاخر الفراغ بيتعمل فيه غرزة حشو. لو طلع معاكي مش مظبوط ما تكمليش. تمام، بنعمل غرزة وبنلف الشغل وبنعمل غرزة حشو في الفراغ، وبنعمل 5 سلاسل، وبنيجي نعد في الفراغات من اول فراغ يقابلنا هنا اللي هو بعد غرزة السلسلة في فراغ، بنعد 1 2، وفي التالت هنا بنعمل غرزة حشو، وبنطلع 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبنعد 1 2 3 في الفراغ التالت بندخل نعمل غرزة حشو ونطلع 5 سلاسل، وبنيجي في الفراغ الناحية التانية، مش هنا، الناحية التانية في المروحة التانية، نعد من أول الفراغات ونيجي في الفراغ التالت نعمل ايه غرزة حشو 5 سلاسل، وبنيجي نعد 1 2 في التالتة غرزة حشو. بنمشي بالطريقة ديت لغاية آخر السطر، وزي ما انتوا شايفين في خط مستقيم في أول الشغل بتاعي عشان يطلع الشغل مظبوط ومفيهوش أي اعوجاج أو زيادة في الأسطر، بداية الأسطر أو نهاية السطر بتاعي. تمام، نكمل لآخر السطر وارجع لكم عشان تشوفوا الشكل النهائي. ده نهاية السطر بالشكل ده. تمام اهي بداية، والرسمة بتاعتي واضحة، بس عشان طبعا انا بشتغل بايدي بتقفل معايا الوردات. واهي عملت ال5 سلاسل بتوعي، وجيت اخر الشغل بتاعي هنا عملت غرزة حشو. تمام اهي بخط مستقيم وواضح. نطلع 1 سلسلة 2 3 4 5 6 7 8، بنلف الشغل وبنيجي نبدأ نشتغل معانا السطر الجديد. تمام، بصوا اهي خط مستقيم عشان ما يتعبكيش بعد كده. بنعمل مع بعض غرزة حشو في الفراغ اللي هيقابلنا اول فراغ. عملت غرزة سلسلة وخدت الخيط على مرتين ودخلت في اول فراغ، وعملت عمود بلفتين سلسلة، الخيط على مرتين ودخلت اول فراغ ده اهو، الفراغ نفسه هو وبدأت اعمل العمود التاني
وهي انتهيت منه، عملت سلسلة والعمود التالت، وهبدأ اعمل كل العواميد بتاعتي بنفس الطريقة اللي عملت بيهم العواميد اللي قبل كده. وطبعا احنا بنشتغل المروحة فوق المروحة، ولازم الاعداد تكون مظبوطة عشان يطلع عدد المراوح فوق بعضهم بنفس الترتيب ونفس النظام، مفيش حاجة تطلع معوجة او غلط. ده لازم يكون ضروري جدا نعرفه. عملنا الترتيب بتاعنا والسبعة بتوعنا، وجينا عملنا غرز السلسلة ودخلنا في الفراغ بعد كده بغرزة حشو. اهي اهي دي الطريقة التانية، والدور المروحة الدور التاني. وبنبدأ برضو مع بعض نعمل بعد غرزة الحشو السلسلة، وبنبدأ الخيط على مرتين، وبندخل في الفراغ اللي فوق المروحة التانية، وبنبدأ نعمل تاني مروحة معانا سلسلة عمود بلفتين سلسلة. بنعمل 7 عواميد بين كل عمود وعمود سلسلة. تمام، كل عمود وعمود سلسلة. هنا معلش أنا اسفة، نسيت ان في سلسلة فما عملتش السلسلة. ممكن انتي تاخدي بالك ان السرعة والتصوير ساعات بينسوني. عملنا 7 نعمل 7 عواميد بتوعنا بتاع في الفراغ، ونبدأ نخلص المروحة بالشكل ده، ونعمل السلسلة وندخل في الفراغ ونعمل غرزة حشو. تمام اهي. طبعا بصوا عدم ان انا عملت سلسلة عملت تقارب بين العمودين، واخدين بالنا في المروحة التانية. وبصوا شايفين الفرق ازاي؟ معلش دي سهو مني فاخدت بالي منها وانا بسجل. كملنا السطر بتاعنا بنفس الترتيب، وجينا بصوا بس اوريكم ايه الحته اللي هي على الحرف، اللي الجزء اللي على نهايه الشغل وبدايه الشغل بيبقى خط مستقيم، بيبقى مريح جدا في الشغل ان انت بتعملي الحاجه بتاعتك مظبوطه، وشغلها بيبقى يطلع مظبوط وحرفي يعني. بنعمل غرزة حشو في الاخر، وبنطلع 1 2 3 4، وبنيجي نلف الخيط على مرتين، وبندخل في غرزة الحشو بتاعت السطر اللي فات، وبنعمل عمود بلفتين في اخر السطر بتاعنا اهي، وبخط مستقيم برضو زي ما احنا شايفين. بصوا بيطلع معاكي الخط مستقيم معاكي بشكل رائع وحرفي جدا، اكنك ايه بقالك مثلا سنين بتشتغلي في الشغل دوت كروشيه. بنعمل غرزة سلسلة وبندخل في الفراغ ونلف الشغل، وبنعمل غرزة حشو، بنطلع 1 2 3 4 5، وبنيجي نعد الفراغات من اول السلسلة اللي احنا بدأنا فيها، عديناها وبدأنا 1 2، وندخل في الفراغ التالت نعمل غرزة حشو، ونطلع 5 سلاسل، وبنيجي بعد في الفراغ التالت وبنعمل غرزة حشو و5 سلاسل، وبنيجي في الفراغ اللي بعد السلسلة هنا 1 2، وفي التالت هنا نعمل غرزة حشو 1 2 3 4 5. بنيجي نعد فراغات، ونيجي في التالت نعمل غرزة حشو و5 سلاسل، وفي الفراغ التالت نحط ايه غرزة حشو 5 سلاسل، وبعد برضو الفراغات، وبنيجي في التالت بنعمل غرزة حشو و5 سلاسل، وبنيجي برضو في الفراغ التالت بنعمل غرزة حشو 5 سلاسل، ونعد 1 2 3 3، وفي التالت هنا بنعمل غرزة حشو و5 سلاسل، وبرضو في الفراغ التالت بنعمل غرزة حشو 5 سلاسل، وفي الفراغ التالت بنعمل غرزة حشو اهي. نظام الشغل بتاعي، وخلصنا تقريبا السطر بتاعنا بنفس النظام دوت وبنفس الترتيب. نطلع بعد كده ب5 سلاسل، وبناخد في الفراغ الاخراني غرزة حشو بالشكل ده. تمام،
ادي الدور بتاعي خلصته، و شايفينه قدامنا الترتيب بتاعه والتنظيم والشكل الرائع بتاعه وسهولة الغرزة. وبنبدأ بعد كده نطلع الشغل بتاعنا لغاية لما نشوف الشغل بهذه الرقة والجمال والنظام. بعت الكاميرا شوية عشان تشوفوه من بعيد. هيبقى بلوزة طرية وجميلة جدا، صيفي شتوي برضو. لو غيرتي سمك الخيط ونوعية الخيط هيبقى شتوي سهل جدا وبسيط معاكي وانت بتشتغلي. بس يا ريت الخيط اللي تستخدميه كان شتوي ولا صيفي يكون خيط رفيع شوية عشان يدي رونق وطراوة ونعومة زي ما انت شايفة بالشكل ده. هيدي معاكي رقي جدا لما يكون الخيط رفيع. الغرزة رقيقة جدا وسهلة وبسيطة جدا معاكي. تقدري تعملها منها حاجات كتير جدا وشغل كتير جدا. يا ريت مع بعض انا اكون اتعلمنا مع بعض وعلمتكم حاجة مفيدة النهاردة واستفدنا من الفيديو. واللايك الجميل بتاعكم يشجعني جدا ان انا اعمل لكم فيديوهات تانية جميلة زيكم كده. واي تعليق ان شاء الله هرد عليه، واي استفسار هتلاقوني معاكم في التعليقات وبرد باستمرار معاكم. يا ريت مع بعض تعليق جميل جدا جميل منكم للشغل اللي انا بشتغله والدروس بتاعتنا.